दावत देसा जनाब कारी मोहम्मद नसीम अतारी साहब को कि वो आसन तिलावत कलाम पाक कारी मोहम्मद नसीम अतारी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا